المناسبة والسادة منيب. الجماعة ما تسمعوا اخبار الخير ياك؟ حاضرين ولا الغايب. الطريق الى طاطا لحضور واستجابه لنداء طاطا من اجل غد افضل. نغطيو كاعلامي كصحفي انشطة ديال عدد من البرلمانيين السياسيين. استاذه نبيلة منيب كان عندي معها واحد الحوار في السيارة يستحق ان يشاهد. دارت واحد التشريح، واحد القراءة لنسخه حكومه. اولا خصنا نعرفوا بانه هذا الزمن هذا زمن ديال التحديات واكبر تحدي هو التحدي ديال الحرية، الحرية ديال التعبير اليوم في خطر، الحرية ديال الاضراب، جميع اشكال الحريات وخصوصا الحرية ديال التعبير عن الراي. حنا عارفين بانه الصحافة من المجالات اللي الناس اللي كيتحكموا في المجال ديال السياسي كيبغيو يتحكموا فيها ايضا، وشفنا منابر كثيرة اللي هي كتخدم المصالح ديال هاد السياسيين وما كتخدمش يعني بالضرورة المصلحة ديال البلاد، لانها.